السلام عليكم خياتي. اليوم جيتكم بالمطلوع تاع الدار غير بالسميد. اول حاجة واش عندي هنايا؟ عندي هنا 4 كيسان تاع سميد moyen. حبيتي تضعفي المقادير ضعفي، حبيتي ديري 4 كيلات كبار. في كل كاس واش ندير؟ ندير مغرفه تاع الخميره تاع الدار. واش نزيد؟ نزيد لها مغرفه تاع السكر. اكو معايا هنا درت 4 كيسان تاع سميد moyen. حبيتي ديري رطب ديري رطب، تولي لك. في كل كاس تاع سميد نديرو له مغرفه كبيرة تاع خميره تاع المطلوع، ونزيدو له مغرفه تاع السكر باش يخمر. خلطوا هذوك المواد الناشفين. واش نديرو في 4 كيسان اللي قلنا تاع سميد؟ حنا نديرو 2 كيسان ماء، هذه قاعدة. هنا واش درت؟ روحي بالعقل بالعقل، حكمي ما دافي. هذا كاس الاولاني ديري مع الاول شوية شوية ونجي غير راكي تفتلي. ها كي تشوفي فيا هاني نفتل وهاني ندخل فيه بالعقل بالعقل. قلنا 4 كيسان تاع سميد moyen يقابلو 2 كيسان ماء. هذا كاس تاني، شوفي واش قعد لي منه. قعد لي منه شوية، لازم ندخلو كاع ايتك. الا كان السميد يشرب بزاف تقدري تزيدي له شوية، ماشي بزاف. بصح القاعدة تاع المطلوع هذا 4 كيلات 2 كيسان ماء. هاني شمختو، ما ديريش يابس وما ديريش جاري جاري. هذا خبز الدار مطلوع. شوفي واش قعد لي، قعد لي حوالي ها 2 دوا من هذا كاس تاني. كاس الاولاني درتو كاس تاني. انا درت شوية من الفوق باش ما يجيش يابس normal. هنا واش ندير له؟ ما نعجنو ما والو، نلم كاع ديك العجينة اللي لاي منا ومنا. هاو مازال لي زوج، هاو مازال لي خليته في الكاس. انا كي اني وجدته وشمختو، حطو جهة، نحطو ونخليه ونغطيه. نروح نخدم شغلي ونولي ليه. راهو يخمر بالعقل بالعقل. هنا بعد ما خمر واش ديري؟ ادلكيه، اعجنيه شوية. هاو مازالهم تدواني، ناكد لكم مازال. دوكا هاني بديت ندخل فيه بالعقل بالعقل. هاني ندير هنا في الدبيزه وراني نعجن فيه، نروح نولي، نروح نولي ليه. هاكو تشوفوا، هاكو قاع تعرفوا تعجنوا ما شاء الله عليكم. normal قطعية عجني حتى يولي العجين تولي تاعو اللون تاعو بيضة. هاو مازال هذاك اللي قاعد شوية ندخلو، راني ندير شوية شوية نزيد نخليه. هذا السر تاعو هنا لازم كي تعاود تخليه وتكسري له شحال من مرة من الخميره. هنا قاعد لي غير شوية، يعني عجنت رحت وليت، رحت وليت، عجنت خدمت شغلي وليت. هنا في الاخير واش حندير له؟ هذاك الماء اللي قعد لي شوية، ها ندير له الملح. هذاك الشويه اللي قعد نكمل به الملح. واحد المطلوع يجي، جربوه وكتبوا لي في les commentaires تعيشوا. يجي واحد المطلوع خفيف خفيف خفيف، وتعرفوا بلي تاع السميد بزاف خفيف. هذوك الدوا اللي قعدوا لي هاني دخلت له بشوية ملح وراني ندير في الدبزه، هاني ندير فيه وكنت تشوف فيه، هو راني ندير فيه ويخمر في يدي، او يدير في البنابل او يترتق وحده. انا دخلته كاع يديك هذاك الملح اللي قعد، دخليه وزيدي خليه وروحي خدمي شغلك وارواحي. هو يزيد يخمر، عاودي كسري له الخميره. هنا راني خليته وشحال من مرة، انا ما نقدرش ندير شحال من خطره، ندير لكم خطره فيديو باش تشوفوه برك. بصح انا راني هنا راني ندير 4 مرات ولا 3. هنا بعد ما كمل كاع شفتو خمر ولا مليح، واش درت له؟ حكمي 2 مغارف تاع الزيت، 2 مغارف تاع الزيت. انا واش درت له هنا؟ درت له الجنجلان، حبيتي ما ديريش ما ديريش، ودرت له شوية سانوج. حبيتي ديروا حبه الحلاوة ولا زريعه البسباس تولي ليك هذيك، ما حبيتش ديري له ما ديريلوش، بصح ديري له غير الزيت. كي ديروا الزيت كيفاش يجي لداخل، ها شوفوا شحال راهو خفيف. ندخل له كاع هذيك الزريعه تاع الخبز ونزيد نعاود نخليه، ما نخليش بزاف، نخليه غير ونخدم الشغل نعاود نولي له. هاكي تشوفي فيه، هنا نخليه غير شوية من بعد نقرصو. هاني قرصتو انا هنا في الربعة كيسان خرجوا لي 4 خبزات. انا درت معلو 3، ما كي شفتهم كبار عاود نقصت لهم. كي قرصتو واش درت هنا؟ خليته ينشف، خلوه ينشف الجفنه. شتي كي راهو ينشف لي، ما ديرولوش، شوفوا ما ديرولو والو، ما ديروش سميد، حطيه côté وخليه ينشف. الا شتي بزاف جاري شوي، شتيه جاري، احكمي شوية فرينه في يدك باش كي تقرصي ما يلصقلكش برك. هنا خليه ينشف، راكي تشوفي فيه. انا ما نحبش المطلوع اللي يكون معمر بزاف بالسميد من الفوق. هنا كي شفتو باللي راهو معجون مليح، حكمت شمخت غير يدي، دخلت يدي شوية في الفارينه وراني هاني نقرص. بصح ما نديرش بزاف الفارينه وما نديرش بزاف السميد، هاد الخبز يجي ناشف من الفوق. ها وداني ما فيه لا فارينه لا سميد، قلت لك غير شوية يدك دخليها في الفارينه ونفضيها وشمخي، وقرصي به. هنا بعد ما تقرصي واش ديري؟ خليه normal كي تعجني في الخبز المطلوع تاع الدار، غطيه وخليه. ومن جهة انا كنت درت الطاجين راهو يسخن، هاني غطيته. غطي هنا راه شوية الوقت، بارد شوية، لازم نغطيه مليح باش يخمر. ومن جهة الطاجين راهو يسخن. هنا واش درت؟ هنا الطاجين كان سخن لي، انا درت الطاجين تاع الشباك. هنا هذه الشباك انا كنت نشوي فيها الطرشي ونشوي فيها، درتها من الفوق. كاين هاد الخبز تاع الشباك يجي روعه، تقولي خبز تاع الكوشة، parce que هو يطيب غير في الهواء. بعد ما طيبته هنا واش درت؟ هنا كل ما تشوفي داك الجهة خمرت من الفوق ما تخليش يدير البنابل، خليه تقبيهم باش تتهوى. وانا نعطيك واحد l'astuce باش يجي خبز مليح، هنا ما تخليش من تحت هيك اي حمار، كي حمار يجي ماشي مليح، يجي ناشف. انت غير تشوفيه دخلو شوية طيب قلبية. والخبز تاع الشباك هذا تقولي طيبتيه في الكوشة يجي روعه. وشوفي هاد l'astuce كي تشوفي البنابل هكذا احكمي cure-dent ونحيلو هذاك البنابل، وما تخليش يحمر، تمتم قلبية هكذايا. يجي هكا بيض عاودي منا ومنا حتى تحصلي على خبز الشباب. ومن جهة كي تعرفي كي تكملي كاع يديك يطيب، احكمي ال côté وحمريهم. هاهو هذا هو الخبز، تعرفي يجي خفيف، يجي روعه روعه. الخبز هذا تاع الشباك انا ولا غنطيب فيه بزاف الخبز تاع الشباك هذا. هاني نحمرو في les côtés. هاو خياتي بعد ما طاب، تعرفي يجي خفيف لداخل وتاع السميد ما شاء الله يجي، ولا غيجي ما شاء الله. جربيه واكتبي لي في les commentaires. ها هو راهو قدامكم خياتي، انا ما خبيت عليكم والو للامانة. ها هو الخبز، انا خرجوا لي هنا 4 خبزات ما شاء الله. وانتم قولوا لي واش من المنطقة الخبز دي، est-ce que ديروا هكذا ولا ما ديروش، يعني الله يبارك عليكم كاع شاطرين. وشوفوني نقسم قدامكم، يجي خفيف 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 روعه. عباك même pas 5 دقائق وقفه ديريه، يجي روعه ما شاء الله ويجي خفيف. وشوف يعني نقسمو قدامك. وهذا الخبز ما يجيش من فوق محبب بالسميد ولا بالفارينه، يجي ما شاء الله تقولي ممسوحة وسخون. هاوني قدامكم راني نقسم فيه. ولا عجبتكم اي حاجة خياتي اكتبوا لي في les commentaires، حتى ولا ما عجبكمش اكتبوا لي في les commentaires، ولا غير عادي normal متقبله منكم. يعطيكم الصحة خياتي، واشتركوا لي في القناة وديروا لي j'aime، جمجموا لي داك الصباح تاعكم، جمجموه. ديروا عبزوا، ديروا les j'aime باش اي حاجة تاع فيديو تاعي يلحقكم ان شاء الله. ها هو خياتي، يعطيكم الصحة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.